قال لك هذا واحد خونا مشى عند الفقيه، هو يقول له سي الفقيه احلمت براسي تابعني واحد الحمار اعزك الله. هو يسولو الفقيه قال ليه وباش تعشيتي البارحة وليدي؟ هو يقول ليه تعشيت بالبلبوله ديال الشعيرة السي الفقيه. هو يقول لي الفقيه انت واكل لي عشاه وجاي تحمقني انا. قال لك هذا واحد خينا دخل الجامع باش يصلي وما يسرقوا ليه صندالتو، وناض كعاو هو يقول لهم بصوت عالي اللي هز ليا صندالتي يرجعها ليا وبلا ما ندير كيف ما درت ديك المرة. وهذاك اللي سرق لي صندالتو اسمعو ويتخلع هو يرجع ليه صندالتو. وفاش خرج من الجامع او ما يسولوه قالوا ليه اشنو درتي ذيك المرة؟ هو يقول لهم مشيت حفيان. قال لك هذه واحد المراة مكلخه قالت لها امها ردي بالك من راجلك ابنيتي، الا جاب الليل اقلبي ليه كتافو، الا لقيتي فيه شي زغبه شهبه اقولي ليها اشكون هاد مراد الشعر الشهب مع من كنتي جالس، وإلا لقيتي زغبه كحلة اقولي ليها اشكون هاد مراد الشعر الكحل مع من كنتي جالس، وهي تقول لها البنت صافي واخا ماما. وملي جا راجلها بالليل هي تقلب ليه كتافو وما لقات حتى زغبه، وهي تقول ليها شوفه ولا ما تبقى تفانتي فيا اشكون هاد القرعة مع من كنتي جالس. قال لك هادي واحد الشيبانيه طلعت للطوبيس ولقاتو عامر، وهي تقول له واحد جالس عافاك وليدي لا ما نوض وخليني نجلس بلاصتك راني عيانه والله لي علم بيا. هو يقول له سمحي لي الوالدة راني ما نقدرش. هي تقول لها ما تقدرش حيت انت قليل الاصل، وما تقدرش حيت ما كتحترمش اللي كبر منك، وما فيكش المروءة وما فيكش الانسانية يا ولد الحرام. هو يقول له واميمتي راني ما نقدرش حيت انا هو الشيفور ديال الطوبيس. قال لك هذا واحد خينا مشى عند الطبيب، هو يقول لي الطبيب باش كتحس؟ قال ليه راسي فيه شي صداع ولا حول ولا قوة إلا بالله. هو يقول لي الطبيب أقول لي يا شريف ملي كتكون ناعس واش كتسد الشرجم ولا كتخليه محلول؟ هو يقول لي خونا كنسدو. هو يقول لي الطبيب هاد المرة أخليه محلول. هو يمشي خونا وداس واحد يومين هو يرجع عنده، هو يقول لي الطبيب اما ندرا مشى الصداع. هو يقول ليه لا مشى الصداع ومشى الثلاجة ومشات لي التلفازه ومشى لي رزقي، وانت الله يعطيك شي مصيبة باش تمشي مشي بلا رجعه. قال لك هذا واحد خينا في رمضان مشى بغى يسول واحد الفقيه، قال ليه اسمح لي السي الفقيه بغيت نسولك، دابا انا كنت صايم ودخلت الكوزينة وزلقت، وهي تجي فمي واحد زلافه ديال الحريره وواحد جوج بيضات والكفته وواحد الخبزة وواحد الطبسيل ديال الفريت وواحد البراد ديال اتاي وواحد الغراف ديال الماء، واش نكون فطرتو؟ هو يرد عليه الفقيه قال ليه لا وليدي راك تغديتي. قال لك هذا واحد خينا كان راكب في واحد الكر مسافر، وشوية وهي تبان لي واحد المراة شيبانيه بغات تطلع وما خلاش الكريسون. قال له والو الشريفة الكر عامر، وين داك خينا وخلاها تجلس بلاصتو. هو يقول لي الكريسون يلا نزل انت اخويا راه حنا ما كنديوش الزايد. ويلا بغى يجاوبو هو يسمع ديك الشيبانيه اللي عطاه بلاصتو كتقول لها يلا وليدي سير بينا ونزل، راه حنا مزروفين. قال لك هذه واحد المرأة فيها النقير بزاف، واحد النهار كانت غير بوحدها في الدار وهي تزلق وطاحت وهي تدعي على راسها. قالت ليها تستاهلي حتى انتي، نهار وما طالو وانتي عاد نقري. قال لك هذا واحد القيسم فيه غير المكلخين، الاستاذ هو يسولهم قال لهم فين جات امريكا؟ ناضت واحد البنت سميتها خديجة وراتها ليه في الخريطة. هو عاود سولهم قال لهم اشكون اللي اكتشف امريكا؟ هو ينوض القسم كامل وقالوا ليه خديجة. وقبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش كيف ما العادة اخوتي اديروا لي داك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين وعباش كدعموني وصاف، وإلا ما درتوش عارفوا باللي اخنوش هو اللي منعكم. وفرجه ممتعة. قال لك هذا واحد حط راسو في الحضن ديال الام ديالو، هو يقول ليها وكنت عارفيه الوالدة شحال من بنت كتمنى تكون في بلاصتك في هاد اللحظة، ويا ترد ليمو. قالت ليها يلا يا وليدي على ريحتك الزينة الكلاب تشمها وتبدل الطريق، الله يتبعك البلا. قال لك هذه وحده بغات تقنع راجلها بلي النساء كلهم بحال بحال، وخدات واحد 4 ديال البيضات وسلقاتهم، وكل وحده صبغاتها بلون وعطاتهم لي باش ياكلهم، وملي كلاهم هي تسولو. قالت ليها كيف جاك المذاق ديال كل وحده فيهم؟ هو يقول له وراه كاملين بنا وحده، وهي تقول ليها ايوا هكا دايرين العيالات، كل وحده كتختلف على وحده ولكن بحال بحال. هو رد على ودلهم قال له ولكن راه ملي كليتهم بربعه عاد شبعت. قال لك هذا واحد خاينه مشى بغى يخطب وحده ولقاها خايبة بزاف، هو يقول ليها اشوف يا بنت الناس الصداق راه ما عنديش، والخاتم تا هو ما عنديش باش نشريه لك، والدار والاتات والو، والوالدة واعرة وصعيبه بزاف وما كتعاشرش. وهي تقول ليها ايوا ونقراو الفاتحة بعدا. هو يقول لها ود الهم والفاتحة تا هي والله ما حافظها. والى هنا قد سلينا حلقات اليوم، وإلا عجبكم الفيديو وضحكتوا شوية اديروا لي ديك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين، وديروا abonner للقناة باش يبقى يوصلكم كل جديد. ودوزوا خير. Au revoir.